السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، اهلا بكم. النهاردة هنتابع مع بعض فكرة المفرش. المفرش اللي قدامكم مفرش قلوب جوه مربع بالشكل اللي انتوا شايفينه دلوقتي. هنعمله بالتفصيل. المفرش ممكن تعمليه كمفرش سرير، مفرش سفرة. طبعا بتضاعفي العدد بتاع السلاسل ما عدا الوحدة الأخرانية، بتخليها لآخر كمية غرز انت عايزاها. يعني الوحدة المربع، الوحدة الصغيرة من تحت، آخر وحدة اللي هي 5 سلاسل، بتدخلي في جزء في السلسلة التامنة. تمام. دي بتخليها لآخر السلاسل اللي انت عايز تضعفيها. بتعملي هي 17 وحدة مربعة، بتعملي 16 وال17 بتعمليها آخر مجموعة الغرز اللي انت عايزاها. تمام. النهاردة هنتعلم مع بعض الفكرة خطوة بخطوة ازاي تقدري تعمليها عشان توصلي للشكل المثالي الجميل ده. اللايك الجميل هيسعدني جدا، ودعوة حلوة منكم هتفرح قلبي بإذن الله. واللي حابب يشترك يشرفني بالاشتراك. يلا بينا مع بعض نبتدي فيديو النهاردة ونقول بسم الله. هنبدأ مع بعض عدد سلاسل إبرة رفيعة، رقمها رقم 2 اهو، وخيط مناسب رفيع قطن. فببدأ الأول بعدد سلاسل 56 وغرز السلسلة 2 3 4 5 6، وهكمل 56 غرزة سلسلة. تمام. باجي اخد الخيط وفي الغرزة التامنة 1 2 3 4 5 6 7 8. في الغرزة التامنة بدخل اعمل عمود بلفة، وانتي عندك حرية الاختيار، يا تعملي العمود بلفتين يا تعمليه ب3 لفات بالشكل ده، مفيش مشكلة فيها. وبعدين 2 سلسلة، وادي 3 لفات عملته لكم 1 2 3. تمام بالشكل ده. 2 سلسلة وواحد 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود بلفة. تمام. 2 سلسلة 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود بلفة. تمام. 2 سلسلة 1 2، وفي التالتة هنا لغاية لما اخلص ما اخلص السلاسل كلها وارجع لكم تاني بالشكل ده اهو. خلصت كده الغرز كلها، وبعد كده طلعت 1 2 3 4 5 سلسلة، لفيت الشغل بالشكل ده وعملت اول عمود بلفة على 3. تمام. وبعدين 2 سلسلة ودخلت عملت برضو العمود 3 لفات. هو عمود بلفة بس عملته على 3 مرات. تمام. خدته على 3 مرات بالشكل ده. هو عمود بلفة يعني ما عملتش خيط كتير كده، ما لفتش الخيط كده على الابرة، لا انا عملت 2 سلسلة وبعدين خدت مرة واحدة ودخلت، عشان كده بقول لكم عمود بلفة، بس خدته على 3 مرات. تمام. خدت الخيط على 3 مرات بس. 1 2 3 4، عملت 4 وحدات. وبعدين جيت في الخامسة هنا عملت عمود في النص، 2 عمود والعمود الأساسي. تمام. وبعدين جبت عملت 2 سلسلة ودخلت هنا عملت عمود. تمام. 2 سلسلة ودخلت عملت عمود، 2 سلسلة وعملت عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود. أعدهم 1 2 3 4 5، 2 سلسلة كده 6، 2 سلسلة كده 7. عملت 7 وحدات مفرغة
وبعدين جيت هنا اشتغلت في الجزء ده الثامن عمود، 2 عمود، وفي الفراغ هنا عملت عمود. تمام، وصلي العمود الاولاني الاساسي اشتغلته 2 سلسلة، عمود، و2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود. تمام، و2 سلسلة، وواحد 2، وفي التالتة هنا اهي اشتغلت العمود الاخراني. بداية الغرزة بالشكل ده. تمام، 4، 1 2 3 4، 1 2 3 4، والبداية هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 وحدة. تمام، الرسمة لو ما تحبي عايزة تكرريها بتكرريها، مالكيش دعوة بالسبع سلاسل الاولانيين، يعني 2 هنا و3 هنا يبقوا 5، و2 تحت هنا يبقوا 5 و2 كام؟ 7. تمام، 7، والعمود الثامن دوت بنرجع دعوه بيه، يعني 7 سلاسل زيادة عن الرقم ده. لما تحبي تكرري بتكرري 16 غرزة، سوري 16 وحدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. بتكرري 16، وفي اخر كمية الغرز اللي انت عايزة تضيفيها، يعني انت عايزة تعملي الضعف ديت وتعملي الرسمة دي مرتين، بتعملي مرتين وبتضيفي دي في الاخر. يعني الوحدة الاخرانية بتعمليها مرة واحدة بس، مش بتضيفيها مع كل مجموعة، مش مع كل مضاعفة بتحطيها، لا، الوحدة الأخرانية ديت مع آخر وحدة مضاعفة. تمام، بتجربيها، واللي يحب يعملها يكتب لي في التعليقات وأنا هتابع معاه ظبطت معاه ولا لأ. 2 3 4 5، وبلف الشغل. تمام، وبطلع هنا وبعمل العمود بتاعنا. تمام، بالشكل ده. 2 سلسلة، بدخل في الوحدة اللي وراها، العمود اللي وراها، بعدين 2 سلسلة، وبدخل في العمود اللي وراه بالشكل ده، وبدخل هنا بعمل عمود، 2 عمود في النص، وبعدين بعمل فوق العمود عمود. تمام، بعدين 2 سلسلة، وبدخل هنا بعمل فوق العمود عمود. تمام، وبعدين بدخل هنا بعمل عمود تاني، والعمود التالت كده اهو، يبقى كده 4 عمود، قبليها 4 وبعديها 4. بطلع 2 سلسلة وبشتغل فوق العمود عمود، 2 سلسلة فوق العمود عمود، و2 سلسلة فوق العمود عمود، و2 سلسلة فوق العمود عمود، باخده على 3 لفات كده. وبعدين هنا 2 سلسلة اشتغل فوق العمود عمود. تمام، في النص بقينا عملنا ايه هنا؟ 1 2 3 4 5. جينا هنا قبل 4 عملنا العمود بتاعنا وعمود تاني، وفوق العمود عمود. تمام، بعدين 2 سلسلة، وعملنا الناحية التانية برضو العمود. تمام، 4 مع بعض كده 2
3 و4. تمام. وبعدين 2 سلسلة عمود، بعمل ال3 اللي وراهم بقى. تمام، بالشكل ده. 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة، 1 2 3 باخدها بس من ورا. تمام، بالشكل ده. 1 2 3. ادي الشكل التالت، الصف التالت. 1 2 3، تالت صف بالنسبة لي للرسمة بتاعتي. تمام. نعمل سكرين لو حد حابب يعمل السكرين بتاعنا عشان يشوف الرسمة قبل ما يشتغل فيها ويظبطها بالصورة. تمام. وهنبدأ مع بعض السطر الجديد. بنطلع 5 1 2 3 4 5، وبلف الشغل وبدخل هنا عمود، اعمل عمود بالشكل ده. بعدين 2 سلسلة وبعمل عمود تاني. يبقى انا عامل كده كمان 2 وحدة فراغ قبل الرسمة بتاعتي. تمام، ادي 2. باجي اعمل في المربع اللي وراه عمود بلفة على 3 مرات بالشكل ده زي ما بنعمل. هو طبعا الاسهل عمود بلفة على طول واحدة اللي هي على مرتين، بس انا بنجرب معاكم كل حاجة احنا بتقابلنا. 2 سلسلة وهاجي في الفراغ اللي هنا وهعمل في النص عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة. تمام. وبعدين 2 سلسلة وباجي هنا بدخل على اخر عمود، بعمل عمود، وداخل كل الوحدة دي بعمل 2 عمود عشان اكملهم 4. بعمل 2 في النص، والعمود الاخراني بشتغل عليه. تمام. 2 سلسلة واجي اعمل من هنا عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود هنا الناحية التانية، عمود 1 2. تمام. باجي في الفراغ هنا وبعمل العمود بتاعي برضو زي ما عملته الناحية التانية. تمام. ممكن تسرعي الفيديو في الجزئية دي فلانها شبه الناحية التانية، يعني هي بكرر الغرزة. تمام. 1 2 وباجي هنا بشتغل واعمل 3 عمود بلفة في الجزء ده. تمام. 3. بعدين 2 سلسلة وبعمل في الاخر العمود. تمام، بالشكل ده. وباجي هنا وبشتغل العمود الاخراني بالشكل ده. تمام. اهي الرسمة بتاعتي. هكمل انا بقية الجزء دوت اللي هي 2 وحدة ديت بره الكتر. ادي الرسمة بتاعت القلب بتاعي اللي النهاردة هنعملها مع بعض، دي بدايتها. تمام. هكمل انا الجزء ده وهرجع لكم. هنبدأ السطر الجديد وبنطلع مع بعض 5 1 2 3 4 5، وبلف الشغل وبعمل العمود بتاعنا الاولاني. تمام. بعدين بنيجي قبل 4 دول بعمل برضو ال3 اللي وراهم عمود، 2 عمود، والعمود في الاساسي هنا يبقى كده مجموعهم 4 عمود، 4 عمود. وبعدين 1 2 3 سلاسل. باجي هنا على طول على ال3 عواميد دول. في العمود الاولاني بعمل
3 عمود بلفة في نفس المكان. تمام كده 2 كده 3. تمام. وبعدين العمود اللي في النص بشتغل عليه عمود عادي بلفة واحد بس، والعمود الاخراني بدخل فيه واشتغل 3 زي الاولاني. تمام 1 2 3. بعدين 1 2 3 سلاسل، وباجي هنا في الجزء الاخراني وبعمل عمود وراهم. هنا بدخل في الفراغ واعمل عمود تاني في النص كمان عمود، يبقوا كده 3. هنا 4. اتنين سلسلة، وباجي هنا واشتغل عمود وادخل هنا كمان واشتغل عمود 2، وادخل في الجزء ده واعمل عمود، بعمل 3 سلاسل وبكمل هنا الغرزة بتاعتي، بعمل 1 2 3، وهنا بعمل 1 يبقى 4، وبعمل 3 التانيين جوه الغرزة الأخرانية، يبقى كده العدد 7. تمام. هفك بس الخيط. كملت أنا 7 عواميد وبعدين 3 سلاسل، وعملت في الآخر ال4 عمود بتاعنا. هنا 3 ورا العمود الأولاني. تمام. و2 سلسلة، 1 2 3 بالشكل ده. تمام. ادي الرسمة بتاعتي بتاعت السطر ده، ودي بداية القلب بتاعنا. تمام. الجزء دوت هنكمل مع بعض. اللي عايز يحب يعمل سكرين برضو انا سايبكوا شوية مع الفيديو علشان ايه، مع الصورة، عشان تقدروا تعملوا السكرين. تمام. هبدأ السطر الجديد معاكم وهطلع ب3 بس. تمام. 1 2 3، وبلف الشغل وببدأ هنا بدخل في الوحدة الفاضية الأولانية وبعمل 3 عمود. 1 2 عمود، والتالتة في العمود الأساسي الأولاني دوت من الوحدة اللي وراها. تمام. بعدين بعمل 1 2 3، وباخد العواميد ال7 دول بعمل في أول عمود عمود، وبزود عمود في نفس المكان. تمام. باجي في اللي وراه بعمل عمود، في الغرزة اللي وراها بعمل 2 عمود. 1 2، بعمل الغرزة اللي وراها عمود، والغرزة اللي بعديها 2 عمود، يعني 2 1 2 1 لغاية لما اخلص 2 عمود. تمام. واللي وراها عمود، واللي بعديها 2 عمود. 1 2. تمام. انا كده عملت كام عمود؟ عملت 11 عمود. 2 4 6 8 10 11. تمام. باخد 3 سلسلة، 1 2 3، وباجي في الجزء دوت بعمل هنا عمود،
وهنا بدخل اعمل 2 عمود، 2 عمود، وبدخل في العمود الاولاني هنا بعمل عمود. تمام. بعدين 3 سلاسل، باخد الخيط وبشتغل في الجزء ده من الوحدة اهي، بكرر شغلي تاني. تمام اهو، بكرر انا اللي عملته هنا بكرره هنا في الوحدة دي تاني، يعني مش بقول حاجة جديدة، بكمل الشغل هنا وبكمل للاخر الجزء زي ما عملت هنا بعمل الناحية التانية. تمام. هكمل انا للاخر وهرجع لكم تاني. هنبدأ مع بعض السطر الجديد وهنطلع مع بعض 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبلف الخيط وباجي هنا في العمود ده وبعمل عمود بلفة. هبدأ السطر الجديد بالشكل ده، وبعدين بندخل في السلاسل هنا وبعمل 3 عمود بلفة. تمام. مننساش ان انا بعمله على 3 مرات، لكن هو عمود بلفة برضو، فبيبقى المجموع العدد العواميد اللي انا عملتها جوه السلاسل 4. تمام. باخد 3 سلاسل بالشكل ده وباجي اخد الخيط وبدخل في العواميد معايا 5 عواميد، 1 2 3 4 5، باخدهم مع بعض في غرزة واحدة، فبدخل في العمود الاولاني وبشتغل بالشكل ده على مرتين وبحمله على الابرة، وبدخل في العمود التاني بنفس الطريقة واحمله على الابرة، وبدخل في العمود التالت بنفس الطريقة واحمله على الابرة، الرابع بالشكل ده واحمله على الابرة، والخامس واحمله على الابرة. تمام. بما ان هما 11 عمود. تمام. بطلع 1 2 3 وبسيب عمود في النص وباخد ال5 التانيين معايا. تمام. بسيب عمود وباخد العواميد التانيين، بعمل بس زيادة غرزة زيادة علشان غرزة المنزلقة، وباخد العواميد التانيين معايا. ادي 1 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود بلفة بالشكل ده، 5 عمود بلفة. تمام. بقفلهم مع بعض بمنزلقة وبطلع بالشكل ده 1 2 3. تمام. باخد انا وبعمل زي ما عملت في الجزء ده في السلاسل 4 اهو، القلب معايا اكتمل. باجي هنا برضو في السلاسل وبعمل 1 عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة، وفي الجزء اللي هو العمود ده بعمل العمود الرابع. تمام. بعمل 2 سلسلة وباجي هنا بدخل على العمود ده وبكرر الرسمة بتاعتي بتاعت القلب. خلاص انا عرفتها وعملتها الناحية دي. تمام. بكررها الناحية التانية. هنا بعمل 3 عمود بلفة بالشكل ده جوه السلاسل 3، يبقوا كده مجموع 4، وبدخل ب3 سلاسل وزي ما عملت في الجزء دوت هنا، وقفلت المجموعة السلاسل 11 وظبطتها. انا هعمل هنا برضو 5 او عمود اسيبه 5 التانيين. هكمل لغاية الاخر وارجع لكم تاني. تمام. دلوقتي هنعمل السطر اللي بعديه. تمام. هنطلع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبلف الخيط وباجي هنا بشتغل في العمود هنا عمود بلفة، بعدين 2 سلسلة وباجي فوق العمود هنا الاخراني بعمل عمود. تمام. بعدين باجي في الغرز السلاسل دي بعمل 3 على اساس ان يبقوا 4 في المكان. تمام. كده 3 كده 4،
بطلع 1 2 3 سلاسل، وباجي في الغرزة اللي في النص هنا السلاسل بعمل غرزة حشو. تمام، هوريكم المنظر اهو. بعدين بطلع 1 2 3، باجي في السلاسل هنا وبعمل 3 عمود داخل السلاسل، 3 وعمود فوق العمود. باجي 2 سلسلة واجي فوق العمود عمود، و2 سلسلة فوق العمود عمود، 2 سلسلة وفوق العمود هنا بعمل عمود، وبدخل في السلاسل وبعمل 1 2 3 جوه السلاسل، وتلات 3 سلاسل، وبعمل هنا غرزة حشو 3 سلاسل، وباجي الناحية التانية وبعمل العواميد بتاعتي 3 في السلاسل، 3 وفوق السلاسل هنا بعمل 1. وكده زي ما بدأت بالشكل ده بنهي الغرزة بالشكل ده. بعمل 2 سلسلة عمود فوق العمود، 2 سلسلة، وفي الغرزة 1 2 في التالتة هنا من ورا بعمل 1 2 بالشكل ده. كده انهيت الصف بتاعي يمين وشمال، اهي الغرزة بتاعتي. تمام، شايفين عايز يعمل سكرين هسيبها شوية ليكم، طبعا ايدي بس علشان بتتحرك فالغرز بتتحرك معايا، لكن هما مظبوطين. تمام، ودي فتلة البداية. هنكمل مع بعض السطر اللي ورا. تمام، بطلع بعدد السلاسل 5 1 2 3 4 5، وبلف الشغل وبدخل في اول عمود بعمل عمود لفة، و2 سلسلة، والعمود اللي وراك هنا بعمل عمود بلف، 2 سلسلة، والعمود ده بعمل عمود بلفة، وباجي هنا بعمل 3 في السلاسل. تمام، 2 3، 2 سلسلة، باجي هنا في الناحية التانية من السلاسل بعمل 3 1 2 3 4. تمام، بعدين 2 سلسلة عمود، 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 طبعا اللي عايز يكمل ويعمل زي ما انا عملت هنا الناحية دي يعمل مع نفسه يمشي الفيديو شوية. تمام، براحته، اللي عايز اعيد تاني الشرح يخليه معايا بعيده تاني. تمام، بعدين 2 سلسلة، والناحية التانية برضو بعيد شغل ليها 2 3
4 و2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة، 1 2 3 عمود. تمام. بعد 1 2 3 4 5 وبلف الشغل وبدخل على العمود اللي بعديه وبعمل عمود و2 سلسلة وعمود و2 سلسلة وعمود و2 سلسلة وعمود. هنا هنيجي في الجزئية دي وهنبدأ من جديد ونعمل في السلاسل هنا 2 عمود، وهيبقى الجزء دوت والسطر ده نهاية الغرزة وبداية الغرزة الجديدة اللي هي تكرار الغرزة اللي انا اشتغلتها. تمام. هي بدأت ب4 عمود وانا عملت دلوقتي 4 عمود في الغرزة دي بداية الغرزة بتاعتي ونهاية الغرزة اللي انا شغالة فيها. بدايتها 4 عمود وهنا نهايتها 4 عمود وقفلت القلب بالشكل ده في المربع بتاعه. بعد كده عملت 2 سلسلة وكملت الوحدات الفارغة، 2 سلسلة وعمود. اظبط بس العمود. اتنين سلسلة. بعد ذلك طبعا الكاميرا تهز. 2 سلسلة لغاية لما اوصل للأربعة النهائية او الغرزة النهائية، محور الغرزة نهاية الغرزة وبداية غرزة جديدة طبعا. تمام. بالشكل ده. اتنين عمود في النص بالشكل ده والغرزة بتاعته، 2 سلسلة والعمود، 2 سلسلة وعمود، 2 سلسلة عمود و2 سلسلة، 1 2 3 عمود بالشكل ده. انا كده خلصت الفكرة بتاعة الغرزة بتاعة النهاردة. القلب من جوه المربع بوردة معينة وبترتيب معين عملناه مع بعض بكل سهولة وبساطة. الخطوة سهلة جدا وبسيطة. تقدري تعملي الجزء دوت كشال، تقدري تعمليه كمفرش برضو، وتغيري طبعا الخيط لان الخيط الرفيع دوت خيط هيبقى صعب عليكي جدا تعملي المفرش بيه. الخيط الرفيع هيبقى صعب عليكي. انت لو عملتي سفرة تمام ممكن تمشي الدنيا برنر كده بسيط للسفرة. ممكن كمان تعملي وحدات دي في تناقص هنا، هيبقى 7 هنا شوية و7 هنا من قدام بشوية تناقص كده بتدي رونق حلو للمفرش. كمان ممكن تزودي وتضعفي العدد بتاع الوحدة وتعملي مفرش سفرة شكله حلو، مثلا 20 سنتي او حاجة عرضه وطوله زي ما انت عايزة. تمام. الجزء هكمل معاكم الجزء شوية بالخيط ده، ولو حابين قولولي في التعليقات اعمل لكم بخيط اليزا عشان تعرفوا كمان كمية الخيط اللي محتاجينها، لان انا بالخيط ده ممكن اعمل لي مثلا يعمل لي 20 جرام بس او حاجة. فانتي محتاجة مثلا
خيط اليزا هتعرفي كام جرام. ممكن لو انت عايزه اكتبوا لي في التعليقات وانا هعمل لكم الفيديو تاني بخيط اليزا واقول لكم الوزن بتاعه قد ايه. تمام. شكرا لكم جدا كل قاعد معايا لغايه دلوقتي عشان يعرف فكره القلب النهارده. عملناها بكل بساطه وسهوله وخطواتها بالتفصيل معاكم في الفيديو، واشوفكم بخير باذن الله والى اللقاء.